منا عدوك مدرب، لا تخلص عتادك بسرعة، يرمي عليك طلقتين وانت خلصت عتادك. اتعلم يصير عندك ضبط نار، ضبط نار، يرمي عليك طلقتين، شو ترد عليه مش قد؟ وحده طلقتين. والله والنعم منك سيدي، والنعم. حتى شو يقول؟ يقول هذول ما محسوسين ويعرفون شلون يتعاملون. يرميك بقاذفه ترمي بقاذفه. سيدي لو على يدك سيدي. وصلت؟ وصلت سيدي. لا ترمي عتادك. مثل ضابط كان وياي نقيب قوات خاصة. درع جاك. قام يصوت مثل الورا بالجهاز. نقيب عامر سريع. شلون مضايق؟ اللي يحكوا لي جبناء والله لا يلبس له فوطه ويروح يم مرته احسن له. النشامه النشامه لا تهابوهم والله. يا ولد سقطوها بالمعنويات والخايبين. النشامه لا تهتزون، والله هذا يومكم، ونياله اللي ينال الشهادة بهذا الموقف. فهمتوني لو لا؟ ان شاء الله سيدي. ابطال ابطال. ان شاء الله ان شاء الله سيدي. لا ينسوكم. ان شاء الله سيدي. انا وصلت رسالة لهم. ووصلتها للناس. قلت لهم بس انطوني لو كان القائد 400 زلمة عندي بالفوق. خوات خواتهم. اول واحدة من قدامكم. نعم منك سيدي. يقولون اكو كرابله بالمنطقة، والله سويها كاع، لان الخاين حرامات يعيش يشتم الهواء. اهل الغيرة لا تدور التبريد والمي البارد، تحمل التعب، لان هذا يومنا. نشامه نشامه. وطن وطن وطن. يلعبكم والله، يلعبكم والله، يلعبكم والله. كل شريف ولا حليب طاهر. داعتكم نجي مرتبخ بعد فترة راح نتجمع والشدة تعبر ونزول ان شاء الله، ونسولف بيها. ان شاء الله تعامروا عليك ويا البرة، لو بي خير البرة كان لزم حدوده وما عبر علي الارهابية. يا ولد ابن البلد، مو انت عراقي؟ لك مو انت ماكل وشارب من قاع هاي، لك شلون تتعاون وتجيب عليها؟ لك شلون نطاق قلبك؟ مو شريف. شلون نطاق قلبك تطر بيعتك هاي؟ سيدي هو اللي في عرضه شريف، هو اللي في عرضه. لك هاي الزلم القاتل بيها. شلون السلم اللي ما يذبحوهم؟ صحيح. شلون نطاق قلبك؟ لك اخوتي ما يهزونا. ان شاء الله ان شاء الله. النشامه النشامه، لك والله النصر إنا. يا ولو اهل البيت ويانا. تعرفون شنو اهل البيت ويانا؟ والله والله. اريدكم غيرة العباس. ان شاء الله. من وقف لاخو حسين؟ موجودة. غيرها ما اريد. فهمتوني؟ ان شاء الله ان شاء الله سيدي. ان شاء الله سيدي. لبيك يا زينب، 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 الى النصر والشهادة، الى النصر والشهادة ان شاء الله. اللهم صل على محمد وآله. الحسن والحسين. اللهم صل على محمد.